ومرحبا شباب، رجعنا لكم فيديو جديد من اللعبة اللي اسمها ماينكرافت، اللعبة الجميلة والحلوة، وكل العنوان اسمه كل هذا الفيديو اسمه بداية فقير. بالله العظيم انا ثبت اللعبة بس شفت يعني عليها ناس تلعب، قلت خل اسوي مثلهم، حبيت يعني اشارك الناس بحياتي وهاي، فحبيت اسوي هاي اللعبة. هسه راح ننام، نرجع الصبح نقعد نشوف الدنيا شكو ماكو. بالله العظيم اللعبة كل شي ما اعرف بيها، قليل يعني شموع ما اعرف اسوي، هاي شو اسمه فحم ما ندله، يعني هواي اشياء باللعبة ما اعرفها. فمثل ما تشوفون بداية ماينكرافت، يعني بداية ماينكرافت فقير. شلون يطلع من الباب؟ ها طلع. بعدين ايش راح نسوي؟ راح نسد الباب، طبعا اكل ماكو. انا هسه اريد ابني بس هذا الخشب اكمله، نسيت يعني حتى اموت ويرجع دمي، لان انا باللعبة هاي ابد مو كلش قوي، بس ان شاء الله اصير افضل وافضل. انا عندي باللابتوب بس مو حيل اعرف لها باللابتوب مثل الجوال، فان شاء الله نتعلم نشارككم الفرحة. لا وخليكم ويا الفيديو. هسه راح نبني هاي كله ونشوف شي يصير ان شاء الله. بس بالله عليكم شباب، القناة جديدة والله العظيم جديدة كلش، يعني على قد حالنا ننشر بيها هاللي معلومات اللي نعرفها بماينكرافت، كلاش اوف كلانس، يعني هالالعاب، GTA 5، GTA سان اندروس، اي العاب شوية تميز الاندرويد او ديفيديات. خلوكم ويا الفيديو. وهسه رجعنا لكم بعد ما كملنا البيت بهاي الطريقة وخلصنا سيتات خشب. لازم نروح ندور خشب. شوف شلون كملنا البيت، يعني بيت محدود والله كريم، شوي شوي نكبر. بس هذا الموقع انا يعني من ارسبن هنا، من اموت ارسبن هنا، مو قريب منه، يعني قبل اشوف البيت والله هنا ما اعرف، هنا، فحبيت اسوي البيت هنا والمكان حلو. بعدين هاي عاد لو اسوي بلامه، وخلونا نروح ندور خشب. وهسه هنا مثل ما تشوفون جاي نقص خشب، خلينا نقص ونكمل ونروح نبني البيت. وطبعا شباب رجعنا للبيت لان ما اقدر الم غراض، لان دمي راح يموت. صح احتمال يمكن عندي دم بس ما اريد. خلينا احضن هنا، وهاي سيتات، كل شي ما اريد، كل شي ما اريد. وهسه راح نروح نموت نفسنا. اوكي شباب، مثل ما تشوفون هسه راح ننتحر مننا حتى نقدر نموت ونروح يصير عندنا دم ونلم غراض. خلوكم راح ننتحر. ما مات. خليه ادبه بالمي حتى يموت بالمي. اغرق، خليه يغرق وارجع لكم بعد ما يغرق. وها شباب مثل ما تشوفون متنا، وشوفوا مين راح ارسبن ان شاء الله من مكان قريب، من البيت من فوق الترباية. هسه راح نرسبن من حي الله مكان من هنا. راح نروح نلم غراض ونكمل البيت مالنا. خل اسد الباب يروح يجينا زومبي. ما عندي لا سلاح ولا سيف ولا كل شي، خلونا على قد حالي، فقير بعدنا والله العظيم. هسه راح نلم الخشب ونرجع لكم بعد الفيديو. شباب وأحب أوضح لكم طريقة بعد ما تشيل هذا الخشب، هاي الثلاثة، 1 2 3، بعد ما تشيلهن تقدر اكو نوبة فوقها خشب. هسه شوفوا شلون راح نشيل هذني وبعدين تشوفون ذني شلون نشيلها. وشباب هسه ليلة الدنيا، خلينا نركض نروح على البيت احسن لنا. خلينا نروح ننام ونرجع لكم. وهسه وقت النوم وعفنا الباب مفتوح طبعا. اي والله مفتوح. بالله عليكم اجاني زومبي بعد شي طلع من البيت، لا عندي لا سلاح لا شي. خلونا نروح نشوفكم شلون. شباب بعد ما اشيل هاي ثلاث خشبات او اربعة حسب الطول، يعني تقف جوا هذه وترفع راسك فوق، يطلع عندك هذا. اكو بعضكم ما يعرف هاي الطريقة، تقدر تشيله بكل سهولة ويطلع بيها هواية، تقدر كل هذا تشيله، يعني حرامات اكثر، ليش تعوفه؟ شيله. وخلوكم بعد ما نلمكم set ان شاء الله. وهسه راح نروح للبيت، كملنا صار عندنا set وشوية، راح نروح نشوف نحللهن ونكمل البناء. خلوكم ويا الفيديو. وهسه راح نحللهن نسويهن كل من هذا اهم شي، هذا هو يفيد باللعبة، كل من هذا يفيد اكثر شي، هذا يفيد. حلله كله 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 كله. بعدين نجي هنا نسوي هذا. هسه كملنا نروح نبني. وهسه هو هذا منظر البيت، راح نكمله من السقف، نسوي له حديقة حلوة مرتبة ونرجع لكم. وهسه ليلة الدنيا، خلينا نروح ننام ونقعد. وهسه قعدنا وراح نروح نكمل البيت ان شاء الله. وهسه راح نصعد فوق نكمل البيت من فوق، لانه كملت شغلي جوا، نصعد فوق نكمله. خلوكم ويا الفيديو. ومثل ما تشوفون هسه جاي نبني نكمل البناء. لا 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 راح يموت دمي، لا لا لا. وهسه مثل ما تشوفون ردينا صعدنا وراح نكمل بناء. طبعا شباب متنا فوق، بس لا غراضنا راحت فوق فوق فوق، متنا بس لا غراضنا راحت. هنا المشكلة، هنا مت تاني. وينهن؟ يا رب القاهن يا ربي. ايه بس بعدك وينهن؟ هذيك. هسه راح نرجع نصعد نكمل بناء. مثل ما تشوفون هسه صعدنا وراح نكمل بناء ان شاء الله. يعني بيت حلو شوية وسطاني، بعدين نكمله ونغير بيه تغييرات ان شاء الله. طبعا شباب وهسه سوينا هاي هيك، يعني شوية بيت حلو راح يصير ان شاء الله. اني طبعا بالبناء بارع به السوالف. وهسه كملنا البيت بس ما ظل عندنا اي خشب، فايش راح نسوي؟ شوف شلون ندبرها عاد. نروح ننام لين الدنيا شوي تقريبا راح تصير الليل، نروح ننام وبعدها نقعد، بعد ما نقعد نروح نلم خشب ان شاء الله. وهسه وقت النوم، نام نام يا حلو نام، خله يقعد الدنيا صبح يرتاح يروح. هذا هالصوت مال المطر، اي راح المطر. طبعا شباب انا ما اعرف باللعبة، شفت هذا اي هذا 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 عبالي فحم، فحبيت احلله واسوي منه شما، بس ما عرفت، عبالي فحم. اني والله انا مو هالقد قوي باللعبة، بس يعني شوية معلومات عندنا بيها. خلينا نروح ندور خشب. وهسه احنا طبعا جاي لهم خشب. شوف منظر البيت ايش قد حلو، شوف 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 موقع حيل حلو. هسه نكمل ونروح نكمل نحلل الخشب ونبني. خلوكم ويا الفيديو شباب. هسه كملنا البيت ولا حنروح نكمل، قصدي كملنا سكيتات ما اعرف شو اسمها، وراح نروح نبني ان شاء الله. خلوكم بمدي يصير عندي هنا بلم والعب بيه هنا بكيفي، بطنش اسبح بكيفي، يعني هنا بلم حلو مقابل بيتي. ان شاء الله اسوي server ان شاء الله. وهسه وقت نحللهن، راح نحللهن ونشوف ايش راح يصير عندنا عدد، ايش كثر العدد اللي راح يصير. خوش عدد والله. حلو حلو حلو، عدد حلو كلش. وراح نروح نصعد نبني ونرجع لكم. وهسه راح نبني نرجع لكم. هسه كملنا كل هذا، كل هذا كملناه ان شاء الله. بقى عندنا بس السقف، والسقف ما عنده سقف. هسه مثل ما تشوفون هاي كانت وياكم اليوم الحلقة، وان شاء الله تنال اعجابكم. واذا عجبتكم الحلقة لا تنسون الدعم بال like، يخلينا نستمر بنشر المزيد ان شاء الله. شوفوا انا كل انتحاري. واذا عجبتكم الحلقة لا تنسون ال like والاشتراك في القناة، ان شاء الله قادم افضل.